الو، اي الو، اي كيف؟ وي المهم كيف راك؟ والله عباش كاع واش بيا عباك بيا البارح كنت راقد خلات عليا كاع الحال. انا جا كنت راح سبيط راك تشوف الحالة. ايه كيف اخوتي؟ كورونا طايره على بالكم. كيفاه؟ واش قال؟ المهم نروح سبيطار انايا اتهلا.